السيدات اللي ما قدروش يشاهدوها. فبالنسبه لموضوع حلقه اليوم غادي نخصو للحديث عن مرض السكري، اي نظام غذائي كيتميز مرض السكري كيف ما كنعرفوا بارتفاع نسبه السكر في الدم، وهذا نتيجه لوجود خلل في البنكرياس المسؤول عن انتاج الانسولين في الجسم. سواء كنت نشيطه في اشغالك اليوميه او مستقره، حامل او مرضعه، يتوجب عليك معرفه الاغذيه المناسبه لك والتي لا تضر بصحتك. هذا ما سنكشف عنه مع اختصاصيه في الاغذيه ديتيتيسيان نيوتريسيونيست منيا الروسي اللي حضرت معنا خصيصا وباش تكلم لنا على هذا الموضوع. مساء الخير منيا، مرحبا بك معنا. مساء الخير، كنشكر فان بوزيتيف على هذه المبادره، على جميع المجهودات اللي كتبذلهم باش تهضر لنا على مجموعه من المواضيع اللي كيهموا المراه المغربيه. دونك اليوم اختارينا نتكلموا على ان سوجي كي تري امبورطون اللي هو داء السكري او الحميه عند الناس اللي كيعانيو من داء السكري. سي اون مالادي كي تري ريبوندو في المغرب. زعما فوالا صحيح. قبل ما نبداو الحلقه ديالنا كنذكركم سيداتي المتتبعات اللي حنا راهي الاشاره للاجابه على الاسئله ديالكم، سواء اذا كنتم معنيين بالامر او احد من الاقارب ديالكم. في حاله اذا كانت الاسئله متشابهه غنضطروا نذكروا السؤال الاول باش تقدر الاختصاصيه تجاوب على جميع الاسئله المتعلقه بالموضوع. فما تنساوش تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء والاقارب باش الكل يستافد معنا، وكذلك كندعوكم للانضمام للجروب جو سوجير افام بوزيتيف باش تقدروا تخليو مقترحاتكم المواضيع اللي يمكن لينا نبرمجوها في حلقات مقبله. ونخلي لك الكلمه منيا روسي، تفضلي معنا. دونك كما قلت داء السكري فهو واحد المرض كي تري ريبوندو عندنا في المغرب، ومن بين باش شنو هو سي واحد الخلل في البنكرياس اللي سوا كيفرز لنا كميه الانسولين اللي هو واحد الهرمون اللي كيساعدنا باش ما تكونش عندنا نسبه السكر طالعه في الدم او لا نازله. دونك خاص يكون ان اكيليبر. دونك يكون خلل سوا البنكرياس كيفرز كميه قليله، سوا ما كتبقاش كاريمون افراز ديال هذا الانسولين. دونك الشخص المصاب بداء السكري كنعرفوا انه سوا كاينين نوعين، كاين لو ديابيت دو تيب 1 لو ديابيت دو تيب 2 اي لو ديابيت جيستاسيونيل عند المراه الحامل. دونك هاد الاشخاص بالثلاثه خاصهم يتبعوا حميه غذائيه كيكون ان تريتمون، يعني سوا لانسولين سوا كتكون دي كومبريمي اي خاص الحركه. دونك هادو هما ثلاثه ديال الاسس عند الشخص المصاب بداء السكري واللي خاصو يحترمهم باش نسبه السكر في الدم تكون متوازنه، لان عندها اخطار متعدده اللي غادي نكتشفوها من بعد. إلا سمحتي منيا تكلمي لينا من فضلك على أهمية النظام الغذائي أو الحمية عند الشخص المصاب بالسكري. دونك أهمية ديال النظام الغذائي ديجا الأسس ديال كما قلت ديال لا بريزون شارج عند واحد الشخص مصاب بداء السكري، فهي الحمية الغذائية، فهو تتبع ديال دي ميديكامون أو لا كتكون سوا لانسولين سوا لي كومبريمي كما قلت اي الحركه. دونك الهدف الاول ديالنا بالنسبه لواحد الشخص مصاب بداء السكري هو نوازنوا نسبه السكر في الدم. دونك ما خاصهاش تكون طالعه وما خاصهاش تكون هابطه على واحد لي نورم كي سون بريسيز. دونك الشخص فاش كيكتشف انه عنده داء السكري خاصو يدوا فيغ لي مان اي لي بي باش هاد لا غليسيمي تكون متوازنه. علاش خاصها تكون متوازنه؟ بور ايفيتي لي كومبليكاسيون اللي هما حصول الكلوي بشكل مباشر، لان كنعرفوا مجموعه من الاشخاص كانوا كيعانيو من داء السكري و ابخي دونك كتجيهم سكون ابل انسوفيزونس رينال. دونك كتكون بسبب هاد الارتفاعات المفرطه ديال نسبه السكر في الدم الهيبرغليسيمي. دونك الشخص كترتفع نسبه السكر ديالو كيعبر كيلقاها مرتفعه ولكن بحال نيغليج، الوغ كو لي كونسيكونس كيكونوا ا لون تيرم على المدى البعيد. اي اوسي خاصنا نتفاداو ليبوغليسيمي اللي هو انخفاض نسبه السكر في الدم اللي تقدر تؤدي لنا على الكوما. دونك اون غرو الهدف الرئيسي ديال الحميه عند الاشخاص المصابين بداء السكري هو توازن نسبه السكر في الدم اي لا غليسيمي. شكرا لك منيا. هل يمكن للشخص المصاب بالسكري الاكتفاء بنصائح التغذيه العامه او النظام الغذائي العام المتخصص بيان سور بداء السكري، أو يتوجب على كل شخص اتباع حمية مخصصة حسب الحالة؟ داكوغ. دونك نهضروا على شخص
شخص يلاه غادي يكتشف انه عنده لو ديابيت. دونك سي اترافير ان اندوكرينولوج دونك متخصص في الغدد. دونك ابخي كيقدر يكتفي بواحد الورقه فيها دي كونساي فيهم لو فير لورانج لو روز كيفو فير سكيفو با فير، ولكن الاشياء زعما اي بلو ال سون بلو ديتايي سي تري ديتايي حيتاش ميمكنش لينا نكتفيو بواحد النصائح اللي هي عامه، لان داء السكري خاص كل واحد لو ريجيم اليمونتير ديالو سي كيلكو شوز دو تري بيرسوناليزي. يعني ميمكنش الحميه اللي كيتبعها واخا يكونوا دو ستار ولا نفس الاشخاص من نفس العائله ميمكنش نتبعوا نفس الحميه. يعني هذاك لو ريجيم اللي غيتبع الشخص الاولاني يتبعوا الشخص الثاني، لانهم تو سامبلومون ما كيحرقوش نسبه السكر في الدم بنفس الشكل. يفو سا اونتر بارونتيز السكر هو لو بروميي كاربورون اللي كنستعملوه، مثلا اول كاربورون كيتستعمل، من بعد كتستعمل الدهنيات ومن بعد البروتين. دونك هاد لي بيرسون هادو ما عندهمش نفس الحركه. نعطي ان اكزامبل تري سامبل. واحد الشخص كيمشي الخدمه ديالو ابلي، يعني كيتمشى باش يمشي الخدمه ديالو، واحد كياخذ لا فواتور، وبجوجهم فيهم داء السكري. ما يمكنش يكون عندهم لو ميم ريجيم، واحد كيحرق بلوس كو الاخر، غير داك لو فات انه كيمشي الخدمه على رجليه. واحد ساكن في دوزيام ايطاج، واحد في كاتريام ايطاج، واحد يبرون لاسانسور، واحد يبرون با لاسانسور. دونك سي دي بوتي ديتاي اللي كيدخلوا يقدروا مثلا الا تبعنا نفس الحميه، واحد يقدر يطلع ليه السكر بهذاك نفس الحميه، واحد يقدر يكون عنده متوازن، حيت كاينين مجموعه من العوامل اللي كيدخلوا في هذا. اذا كانت مرأة حامل مثلا او مرضعه شنو ممكن نعمل؟ هما الاسس ديال الحميه كيبقاو لا ميم اون بيرسوناليز على حساب كل شخص، على حساب لي بوزوان ديالو. يعني هما خاص نتبعوا جميع الاسس بوغ افوار اون غليسيمي كي نورمال. زعما كو سا سوا مرأة حامل مرضعه او هذا سي نفس الاسس، غير هي سا دو تيتر كيلكو شوز دو بيرسوناليزي. كنتي على هاد توازن نسبة السكر في الدم كأخصائية في التغذية والحمية، ما هي كيفية التعامل مع شخص مصاب بداء سكري باش هاد يعني نسبة السكر في الدم تكون متوازنة، وما هي أسس هذه الحمية؟ داكوغ. دونك حنا فاش كيجي لنا الشخص لاول مره باش بوغ ايكيليبري سون ديابيت كنطلبوا منه يعبر لنا نسبه السكر في الدم لمده 3 ايام على الاقل في بعض الاوقات في اليوم، اللي هما قبل الفطور، من بعد الفطور بساعتين، قبل الغداء، من بعد الغداء بساعتين، قبل العشاء، من بعد العشاء بساعتين. بوركوا؟ باش نعرفوا قبل الفطور، باش نعرفوا نسبه السكر في الدم واش طاحت بالليل، واش جافي اون هيبوغليسيمي لو سوار. من بعد الفطور بساعتين كيكون الهضم ديال الفطور تم، دونك كنعرفوا واش داك الفطور غادي يسبب لنا ارتفاع نسبه السكر او لا غادي تبقى نورمال او لا ايفا ديمينوي. دونك سوا غتكون عندنا اون هيبر سوا اون هيبو سوا اون نورموغليسيمي. وهذا كيرجع وكنعرفوا اذا هذاك الفطور واش هو متوازن صالح لداك الشخص ولا لا. دونك انسي دو سويت سي لا ميم شوز بوغ لي زوتر غبا. كنعرفوا قبل الغداء من بعد الغداء باش كنعرفوا هذيك الوجبه كيفاش اثرت لنا على نسبه السكر في الدم. دونك سا سي دو 1. دو شنو كنديرو؟ كنغيروا وجبه وحده في اليوم. باغ اكزومبل نعطي ان اكزومبل اون بيرسون اللي elle va se réveiller بواحد لا غليسيمي كي نورمال غتعبر. دونك يفو يعني شاك ماتان يعني الشخص خصو يعبر. هو ديما خاص تكون عندنا مراقبه ديال لا غليسيمي ديالنا، حيت ما غاديش نعرفوا. سي فري كو كاينين دي سين ديبرغليسيمي اي ديبوغليسيمي اللي هما واضحين. مثلا الشخص طاح ليه السكر غادي يحس بالجوع بزاف، يحس بالعيا، بالسخفه، بالدوخه. اون بيرسون اللي غيطلع لها السكر غادي بلوتو فوالا اللي غيطلع لها السكر غتحس بالعطش بزاف. دونك كاينين دي سين ديبوغليسيمي الشخص كيعرف، ولكن خاصنا ان ميم طون نعبروا باش نعرفوا هذاك السكر ديالنا فين واصل في الدم. دونك فوالا. شكرا لك. عندي سؤال آخر، هل يمكن للشخص المصاب بداء السكري تناول أطعمة مثل البطاطس، العسل الطبيعي أو الفواكه وإلى آخره؟ داكوغ. دونك دابا سي فري كو لي ريكومونداسيون تبدلات. يعني شحال هادي كان ريجيم ديال شخص مصاب بداء سكري كان قاسي بزاف، كانوا مجموعه من الاغذيه ما يمكنش ليه يتناولها. مي دابا سي فري يمكن لنا نتناولوا مجموعه من الاشياء، غير هو يفو فيغ واحد خاصنا نعرفوا نميزو. مثلا
النشويات سيتادير البطاطا، الروز، لي بات، الخبز، اللوبيا بيضاء، يعني القطنيات هادو ما خاصناش جامي اون بيرسون ديابيتيك ما خاصهاش تجمعهم في نفس الوجبه. سيتادير الوجبه ديالنا غادي يكون فيها الخبز، ما نديروش الخبز ناكلو به البطاطا وناكلو به اللوبيا ولا ناكلو به العدس. دونك خاصنا يكون في الوجبه ضروري يكون اون بيرسون ديال النشويات، اما بطاطا يا اما الروز يا اما ما يمكنش نجمعهم كاملين وما يمكنش ما ناخذوهمش كاع. سا سي دو ان. الحاجه الثانيه العسل. دونك العسل بالنسبه للناس اللي عندهم لو ديابيت سي فري كو سي انتردي، يعني كو سوا عسل حار او العسل ماشي حار. ماشي عسل الحار ما غيطلعش لنا السكر، وعسل اللي ديال زعما اللي ماشي حار غادي يطلع لنا السكر. نو سا غير افوار سي دو سكر اللي كيطلعوا لنا نسبه السكر في الدم. اي العسل فوقاش اون بيرسون تقدر تاخذو ما خاصهاش تكون اون كونسوماسيون جورناليير، سيتادير الا تشهات واحد المره حتى تكون ديجا كلات لو ريبا ديالها تاخذ واحد الطريف ديال الخبز فيه عسيله اي ابخي ال دوا مارشي بور بروغولي، حيت الا خدات العسل غيطلع لها اوتوماتيكمون لو سكر في الصون. هنا كنبداو نتكلموا على سكون ابل لاندكس غليسيميك اللي هو مؤشر السكري. دونك مابقيناش كنتكلموا على سكريات بسيطه وسكريات بسيطه، فوالا دي سكر لون اي دي سكر رابيد. دونك حيتاش لا ديفيرونس انتر سا اي لاندكس غليسيميك. لاندكس جو دون ان اكزامبل ديال لو بان كومبلي. دونك عندنا لو بان كومبلي اي لو بان بلون. دونك اون بيرسون ديابيتيك بعدا اول حاجه خاصها دير هو الا كانت تاخذ لو بان بلون خاصها تبدا تاخذ لو بان كومبلي اللي فيه الخلا ديال فوالا فيه بوكو دو فيبر. إلا تكلمنا على نسبة السكر في هاد لي دو بان، دونك لو بان كومبلي فيه نسبة ديال السكر كثر من لو بان بلون، ولكن لاندكس غليسيميك اللي هو اللي عنده القدرة انه يطلع لنا هذاك لا غليسيمي بالنسبة لو بان كومبلي لاندكس غليسيميك ديالو قل من لو بان بلون. علاش؟ حيت فيه مجموعة من الالياف، فيه لي فيبر اليمونتيغ اللي في الخلا اللي في لو بلي كومبلي. aussi d'abord كيقول لك لي جون غيديروا ان ريجيم اليمونتير غياخذوا بان غريي. دونك كيغريو لو بان كيحمصوه. شنو فاش كنغريو دو بان سيتادير كنحيدو منو الماء. دونك بان غريي ميم زعما واخا يكون بان كومبلي بان غريي اي بان نورمال لاندكس غليسيميك ديال البان غريي il est très élevé على لو بان نورمال. دونك القدره انه يطلع لنا السكر في الدم اكثر. دونك il faut pas griller le pain. بالنسبه للناس اللي فوالا دابا حيت الريجيم كتلقى بان غري جو في دو بان غري حيتاش انا كنتبع حنيه الوغ كو نو زعما بان غري كنحيدو منو الماء. دونك الماء كيساعدنا على التركيز ديال السكر كيختلف، حيت الا حيدنا الماء التركيز غادي يطلع هي راه نفس الكميه ولكن التركيز غيطلع. دوكو لا كاباسيتي انه يطلع لنا السكر في الدم سا با با يطلع ميم شوز. جو بارلوغي اوسي دي كاروت مثلا لي كاروت بيتراف. دونك هاد جوج ديال الاغذيه البربه والجزر. فوالا دونك هاد جوج الاغذيه بالنسبه للناس اللي عندهم كي سون ديابيتيك دونك يقدروا ياكلوا البربه يقدروا ياكلوا الجزر، غير هو ياكلوهم كرو سيتادير ما يطيبوهمش. في اون سالاد كرو يقدروا ياخذوهم، اون فوا كنطيبوهم نسبه الالياف ديالهم كتنقص. دوكو لاندكس غليسيميك كيطلع. حنا كنقولوا كيوليو حلوين. سي فري كو لو غو ديال الخيزو طايب ماشي هو ديال الخيزو حلو. علاش؟ باسكو كيكونوا الالياف ما بقاوش عندنا. دونك اون بيرسون ديابيتيك elle peut prendre الروز باردون elle peut prendre الجزر et elle peut prendre la betterave ولكن يكونوا خضرين ماشي طايبين. اوسي بور الجلبانه دونك لو ريبو ما خاصوش يتجمعوا فيه هادو كاملين. دونك لا درنا خيزو ما نديروش جلبانه حيت سي دي فوالا هاد لي 3 زاليمون غير بور ايفيتي ديك باش ما يطلعوش لنا لو سكر في الصا. عملنا كذلك عن الفواكه وي اوكي. دونك بالنسبه لي فروي بالنسبه لي بيرسون كي نو سون با ديابيتيك حنا كنقولوا لهم ياخذوا لي فروي اون دور دي ريبا بور ايفيتي تو سكي بالونمون اكسيتيرا. ولكن بالنسبه للناس بالنسبه لي ديابيتيك الا بغاو ان فروي ياخذوه جوست ابري لو ريبا. مثلا غيتغداو ياخذوه من بعد لو ريبا مباشره. علاش؟ حيت داك لو ريبا اللي كيكونوا واخدين كيكونوا فيه بروتينات الياف دهنيات غادي هادشي غيساعدنا باش ان داك السكر يطلعش لنا نسبه السكر في الدم دغيا. باغ كونطخ الا خداه هو فيه جوغ
avant le repas ولا au milieu يعني ما بين الوجبات فهو غيطلع لنا السكر بشكل كبير. دونك لو مومون المزيان اللي خاصنا ناخذ فيه لي فروي بالنسبه لي ديابيتيك هو من بعد الوجبه مباشره بكميات بيان سور فوالا بكميات قليله ماشي 2 3 فروي ما يفو. شكرا لك على كل هذه المعلومات المفيده. هل يمكن للشخص المصاب بالسكري تناول بعض السكريات؟ كنعرفوا ان الناس عزيز عليهم ياكلوا لي كاطو والحلويات. هل يمكن لهذا الشخص المصاب تناول هذه السكريات؟ وشنو هو الوقت المناسب لتناولها؟ Donc quand on dit سكريات c'est-à-dire les gâteaux, tout ce qui est sucré etc. غادي نعاود نقول نفس الحاجه بالنسبه اللي قلت بالنسبه للفواكه سي ابري لو ريبا مي سا ما خاصنا زعما ماشي ابري شاك ريبا غناخذوا شي حاجه حلوه. تو سكي سكريات راه غادي يطلع لنا لا غليسيمي مي نقدروا اون بو سو بيرميت دي فوا ناخذوا ان بوتي غاتو ولا شي حاجه جوست ابري لو ريبا بكميه اللي هي محترمه ولكن نكونوا دايرين ان حنا دايرين في بالنا ان حنا غنخرجوا نتمشاو باش نحرقوا حيت سي لا سول سوليوشن. خاصنا نتمشاو الا خدينا ان ريبا كي ريش ان غلوسيد خاصنا نخرجوا نتمشاو. دونك سي سا بالنسبه واش ناخذوا فواكه دي فروي هكا فري او لا دي جو دو فروي. بوغ لي ديابيتيك il faut prendre un fruit. ناخذ تفاحه ماشي هي غادي نطحن 2 تفاحات مع الحليب ونزيد عليهم شحال من حاجه ولا ناخذ اون اورانج ماشي هي غندير 4 ولا 5 ديال لي زورانج باش يعطيوني كاس. دونك سي با لا ميم شوز. والالياف aussi حتى هما on les perd الا طحنا ولا درنا ان جو. دونك il vaut mieux prendre le fruit tel qu'il est. ودابا كنستعملوا بزاف لي زاباري بحال السونتريفيوج واش يمكن لنا الا درنا سونتريفيوج ولا بامبورط لاباري باش نحيدو شنو كيوقع كناخدو لو جو يعني الماء ديال داك لو فروي كنحيدو لي فيبر ما غنستافد زعما ما غنستافدوش سا سي اون غرو ماشي غير بالنسبه لي ديابيتيك. دونك يفو ميو لو جو ديالنا نخليوه بلي فيبر ديالو اي انا جو بريفير اسكو الناس ياخدو لي فروي ناخد ديك الفاكهه بحال هكاك جو لا كروك احسن ما ناخد ان جو دو فروي كي غادي يكون فيه بزاف ديال السكر وغنزيدو فيه كاريمون دو سكر. دونك فوالا. شكرا لك. شنو يمكن لك تقولي لنا عن المحليات الاصطناعيه ولي زانديكولون باردون موجوده في المنتوجات الخاليه من السكر ولي برودويات؟ هل يسمح للشخص المصاب بالسكري تناول هذه المنتوجات؟ داكور دونك باش ما نقولش غير مسموح لي زيدولكورون كنستعملوهم باش بور بريباري لي بيسكوي اللي كنلقاوهم في الاسواق كيكونوا حلوين مي كيقول لك سي بور لي ديابيتيك سيتادير ما فيهمش السكر. الا لا بيرسون كاين اللي غادي ياخذو بور بروندر لو بتي ديجوني شاك ماتان الا كانت اون كونسوماسيون جورنالير زعما سا سي تري دونجورو حيت دابا كاينين مجموعه من الابحاث اللي كتاكد ولا كتنفي هاد زعما الدور الخايب ديال هاد لي زيدولكورون سيتادير كيقول لك كو سي دي سوبستانس كي سون كانسيريجين حيت سي دي سوبستانس شيميك سي واحد سي تري زعما سي شيميك سي فري كو كاينين بحال لا ستيفيا سي اون بلانت اللي كتعطينا داك لو بوفوار سكران ولكن الي ناتوريل مي اون غرو زعما جو كونساي با هاد لي زيدولكورون غير في حاله بغينا ناخذو ان بسكوي وي نقدر هنا كيلكو شو سكري نقدروا ناخذو ان بسكوي كي اباز دي دولكورون با نامبورط كيل بسكوي ولكن باش نستعملوهم في الصباح في اتاي نستعملوهم ناخذوهم في لي بسكوي سا سي دونجورو سا بو افوار دي روتونتيسمون سور با مال دو شوز ا لون تيرم. دونك من الاحسن نتفاداوهم مره ما كاين مشكل مي با توجور. شكرا لك مينا. سمعنا ان هناك بعض النباتات تساعد على انخفاض نسبة السكر في الدم كأوراق الزيتون مثلا، هل صحيح هذا الأمر؟ كاين اوراق الزيتون كاين اللي كيكون القرفه كاين مجموعه من الاشياء اللي متداوله دابا سي فغي في العلم ديال النباتات اولا لا فيتوثيرابي اوراق الزيتون كيهبطوا لنا نسبه السكر في الدم وشحال واحد غيكون كيجربها سي فغي مي ما عندناش لا بوزولوجي سيتادير ما عندناش ان
3 ولا 4 الورقات في نص لتر الماء يهبطوا لينا طون دو جلوسيد في لو سون. دونك ما عندناش لا بوزولوجي. دونك لو فيت ان الواحد كيستعمل هذوك لي بلانط بشكل عشوائي سا بو افوار دي ديغا، نقدروا من هذيك ليبرغليسيمي نهبطوا ليبوغليسيمي اي كوما. دونك il faut éviter tout ce qui est plant. النباتات خاص لي ديابيتيك il faut les éviter. بغيت نحرق السكر جو مارش جو في دو سبا غادي نحرق السكر ديالي. pour utiliser des plantes c'est vrai que مثلا القرفه نقدر نستعملها pour في لا سيزون في لي سالاد في الطياب ديالي، ولكن ما نعتمدش عليها ماشي ناكل با ترو سكري، ما نعتمدش عليها كعلاج حيتاش ما عندناش اكزاكتومون اون بوزولوجي اللي غتقول لنا ناخذ الطون pour perdre le temps. فوالا. شكرا لك منى. غنمروا لفقره الاسئله بعد الفاصل. داكوغ. عندي سؤال نوال البدوي. Merci beaucoup pour cette initiative. Je suis au seuil d'intolérance du diabète. D'après mes dernières analyses, sédentaire à cause du boulot, avec une charge pondérale de poids assez importante. Quel serait le régime adéquat à suivre pour quitter la zone de risque pour le diabète? Et merci. D'accord. Donc, اللي غنقدر نقول pour une personne qui في le seuil بالنسبه لواحد الانسان اللي هو في لو سوي ديال الانتوليرونس يفو نبداو 3 ديال الاسس اللي هما مهمين في لا بريزون شارج، اللي هما الحركه. يعني ان الشخص يقدر خاصو يتمشى، خاصو يعرف فوقاش كيكون عنده نسبه السكر في الدم طالعه، خاصو يتمشى باش يحرق. خاص يكون توازن غذائي، يعني هاد القواعد كامله اللي قلت قبيله يفو لا ريسبكتي، خصنا نحترموها باش هذيك نسبه السكر ما تطلعش. يفو اوسي نعبروا السكر، تكون عندنا فكره على شحال عندنا شحال لا غليسيمي ديالنا من بعد واحد الوجبه. يعني حنا مثلا بالنسبه لهاد السيده خاصها تبدا تعبر، مثلا تاخذ الفطور ديالها من بعد ساعتين تعبر، تاخذ الغدا ديالها من بعد ساعتين تعبر، تاخذ العشاء وتعبر، باش تشوف شنو هي الوجبه اللي كتطلع عليها نسبه السكر في الدم، وتحاول ما تجمعش نفس النشويات في نفس الوجبه. وتحاول زعما تحترم هاد القواعد اللي قلنا قبيله. دونك سي جينيرال ولا فوالا سي جينيرال، وإلا تبعت هاد الشيء غادي تشوف انها كاين نتيجه باش ما توصلش لديك ليبرغليسيمي اللي اشاك فوا تبقى تعمل وتلقى السكر طالع وما تلقاش الحل. دونك انا جو لافيت اسكو تشوف اخصائي في التغذيه، غادي يعاونها بوكو بلوس، وغادي يكون عندها اون بريزون شارج اللي هي متخصصه اي بيرسوناليزي. شكرا لك منى. عندي سؤال ثاني من سورة إدريسي. Est-ce que le hiba ou les graines de lin sont interdits pour le diabétique, sachant que je prends des comprimés? Et merci. كما قلت هاد لي بلانط هادو فوالا كاينه حتى الحبه. دونك elles sont je dirais qu'elles sont interdites parce que moi personnellement انا ضد هاد الفكره ديال اننا ناخذوا الاعشاب باش يطيحوا لنا السكر. دونك تقدر تاخذها دو طون طون، ولكن باش تاخذها كعلاج انها غتاخذها باش تثبت لها داك السكر ولا باش تعاونها مع هادوك لي ميديكامون اللي عندها، لا سا سي غلط. فوالا. دونك كنصحها انها تتبع واحد الحميه، كنصحها انها تمشى دير، حنا كنقولوا ان ديابيتيك خاصو يدير 10000 با باغ جور مفرقه بوندون لا جورني غير باش يحرك دوك السكريات اللي طالعين عنده. شكرا لك منى. عندي سؤال ثالث. Monsieur Manisi Mohamed, est-ce qu'un régime diététique à lui seul est capable de corriger une glycémie élevée chez les non-diabétiques? Est-ce qu'un régime diététique est le seul capable de corriger une glycémie élevée chez les non-diabétiques? Un régime seul ou la voilà, si j'ai bien compris, c'est-à-dire il a quand une hyperglycémie chez une personne qui n'est pas diabétique. Oui, خاصنا كاملين نتبعوا حمية غذائية زعما با كو لا بيرسون ديابيتيك. وفيغ دو سبور اوسي، مثلا الواحد حس انه طلعت ليه لا غليسيمي في لوصون يخرج يتمشى، حيت داك لو مومون فين غنحسو بلا غليسيمي طلعت on va pas faire un régime ديك الساعة. donc ce qu'il faut faire في داك الوقت c'est de marcher، c'est de beaucoup marcher باش نحرقوا هذيك، باش نهبطوا ديك نسبة السكر في الدم. شكرا لك منى. في انتظار اسئله اخرى كنطلبوا من المتتبعين ديالنا
يسولونا à travers les commentaires. Alors en attendant انا عندي لك اسئله اخرى. alors عندي كنعرفوا ان انخفاض نسبه السكر كتكون بشكل حاد خصوصا اثناء الليل اثناء النوم فلماذا؟ سي سامبل حيت الشخص اللي طاح ليه السكر كنعس وطاح ليه السكر بالليل سكو هذاك العشاء اللي خدا ما كانش كافي بور مانتونيغ هذيك لا غليسيمي في الليل حيت فاش كنعسو سي 8 اور ان موين واحد 8 السوايع دونك باش السكر ديالنا يبقى مقاد في هاد لي 8 هادي خاص الوجبات العشاء ديالنا تكون متوازنه اي انا جو دي ما خاصناش نعسو قل من 1 غرام 40 ديال السكر حيت لا نعسنا بقل يقدر كاين ان ريسك اسكو يطيح لينا السكر في الدم دوكو يفو فيريفي لا غليسيمي ما تكونش قل من 1 غرام 40 اي لو ريبا ديالنا خاصو يكون فيه نشويات بالنسبه جو فو فريمون بارلي دان بوين سي كو في الفطور في الغدا في العشاء خاص يكون عندنا حضور ديال النشويات 20% دو فيكولون اما الرز البطاطا الخبز يعني اما بالليل تكون عندنا 1% دو بروتيين سيتادير الحوت الدجاج اولا البيض مثلا اي 1% دو فيكولون يعني اما الرز اما البطاطا اما كوم جي دي اي اوسي دي فيبر اليمونتير الياف غذائيه في اللي كاينين في لي سالاد كرو بسباس بصله فوالا فوالا تو لي ليغوم نقدروا ناخذوهم كرو اون بون سالاد دو ليغوم حيت هاد الخضره هادي اللي ما طيباش غتساعدنا بزاف اسكو هذاك السكر ما يطلعش لينا في الدم دغيا حيت لي فيبر اي نوزيد ا اليميني داك السكر اللي زايد باش يحيدوه ما يطلعش لينا في الدم دغيا. فوالا عندي لك سؤال اخر بالنسبه للاطفال المصابين بمرض السكري كنعرفوا ان الاطفال من الصعب sont difficiles à contrôler كيفاش يمكن لينا نتعاملوا معاهم؟ سي فري كو لي زونفون ديابيتيك اللي زعما كيكون عندهم لو ديابيت فواحد لاج كي تري با صعيب شويه نتعاملوا معاهم لا كتكون العائله كلها كتدخل في هذا الشيء دي فوا الجيران دي فوا كاريمون هذاك لي بليسي اللي كيبيع داكشي باش لا ماما elle doit contrôler باسكو ولدها ما يمشيش ياخذ شي حاجه ما يمشيش يشري شي حاجه زعما وهي ما عارفاش باسكو دي فوا شنو كيوقع الام في الدار كتحترم كاع القواعد ديال الريجيم ايتترا مي كيخرج الولد الا شي تان بيسكوي اي اوب كيطلع عليه السكر في الدم دونك كندخلوا في مجموعه من الاشياء دونك سكيفو فير خاص تشرح لولدها هاد سي كوا لو ديابيت شرح لي انه سو واحد لو ريجيم اليمونتير اللي هو ماشي قاسي حيت لا جينا نشوفو بالنسبه للحميه ديال شخص مصاب بالسكري خاصنا كاملين نتبعوها حيت فيها كاع القواعد والاسس ديال الحميه المتوازنه دونك اون ماما عندها وليد ديابيتيك غدير معاه واحد غتفق معاه غتقول ليه توت لا سيمين غنتبعوا لو ريجيم كيما هو مثلا نهار الحد فاش يكونوا خارجين انصامبل غادي بغا كلاص بغا كيلكو شوز كي ني با بيرميز نورمالمون كي سكري غادي ياخذها ولكن غتقول ليه من بعد ما غتاخذها غنمشيو نتمشاو الا كانوا كيتمشاو 30 مينوت هذاك النهار غيتمشاو 1 اور بلا بيسيكليت ديزاكتيفيتي اللي هو ما غيحسش ما يملش بهم ومن بعد يحرق بهم السكر دونك خاص لا ماما تكون عندها علاقه مع الطفل ديالها باش تعرف كمان خاصو يتقنع خاصنا حيت شويه صعيبه مع لي زانفون مي زعما شحال من ام كتقد زعما لو فير حتى الولد كيولي في داك لاج باقي صغير ولكن كيولي فاهم شنو المرض اللي عنده وختها تقول ليه انه كاينين اخطار باش ما تبقى فهمتي الوليدات تنعرفوا كما جيري زعما نوتر ريلاسيون فوالا كتحسوا المسؤوليه هو في داك لاج صغير كيعرف انه الا سوا واحد لو ريجيم اي خاصو يتبعو دونك كيكبر قبل الوقت. شكرا لك منى افيك بليزير. كلمه اخيره قبل دونك كلمه اخيره جو ديري او جون ديابيتيك زعما ما يخلعوش لو ريجيم سي با كيلكو شوز كي تري كومبليكي يعني اون بو لو فير كيما قلت راه هاد لو ريجيم هذا الاسس ديالو خاصنا كاملين نتبعوهم كو سا سوا الناس اللي فيهم لو ديابيت كو سا سوا لي جون نورمال بوغ افوار واحد ليجين دو في اي الى اون بيرسون تبعات لو ريجيم اليمونتير سي كو من هنا لقدام غتحمي راسها من جميع لي كومبليكاسيون كما قلت القصور الكلوي لا سيسيتي
لا كاتاراكت، المهم مشاكل على مستوى العينين، على مستوى كنعرفوا لو بيي ديابيتيك كيولي تري سونسيبل مع هذاك ليبرغليسيميا شاك فوا. فوالا دونك مثلا يقدر غير تقيسوا شي حاجه ما غاديش سيكاتريزي، دونك هادشي كامل فو فيغ اتونسيون باش اسكو تكون ان اون غليسيمي متوازنه خلال اليوم بالمراقبه بالحميه بالسبور، و يفو بروندر لي ميديكامون ولا لانسولين في الوقت ديالها ولي رابور في الوقت ديالها. دونك جو ريميرسي امون. وصلنا لنهاية الحلقة. شكرا لك منى عروسي على تلبية الدعوة وعلى كل هذه المعلومات القيمة والنصائح المفيدة. شكرا لكم سيداتي متتبعات لاباج فام بوزيتيف على حسن الاستماع والتفاعل ديالكم معنا. كنبيعكم موعد قادم في حلقة خاصة حول المرأة ومدونة الشغل على الساعة 8 مساء. وكنقول لكم ريستي توجور بوزيتيف، خليكم ديما معنا إلى حلقة قادمة إن شاء الله وإلى اللقاء.